بس دقيقة. هسه عندنا اقرأ لي اياها بابا. شريف يساوي 5. زين قوم انت بابا. لا الوراك. قوم بابا. ايه اقرأ لي اياها. ايش قد؟ يساوي ايش قد؟ 5. زين حبيب اقرأ لي اياها. ايش قد؟ 2 زائد 2 يساوي 4. يساوي 4. شلون؟ يساوي ايش قد بابا؟ 5. يساوي 5. مو مكتوبة 5؟ هي 4. هي 4. يعني انت تعرف احسن يا امي؟ شلون 4 بابا؟ انت احسن مني بس هي 4. يعني شلون 4؟ انا ما 2 زائد 2 4. عقلها شلون؟ انا كاتب بابا، انا كاتب على السبورة 2 زائد 2 يساوي 5. انت شلون تقول يساوي 4؟ قعدوا ليش واقفين؟ هسه ايش قد؟ 2 زائد 2 ايش قد يساوي؟ يساوي 5. ها انت اخر واحد بابا. كان عندك سؤال؟ شلون؟ لان انا المعلم مالتكم اقول 2 زائد 2 يساوي 5. شلون؟ غلط؟ ها زين 2 في 2 4. شو نسويها بمن؟ حاسبها مال الموبايل. يعني حاسبها مال الموبايل بابا تعرف احسن يا امي. انا المعلم مالكم. زين استريحوا خلينا نحل هاي المشكلة. انتم تقولون الحاسبة تقول 2 زائد 2 يساوي 4، واني دقيقة خلنا نكمل، واني معلم مالتكم اقول 2 زائد 2 يساوي 5. منو الصحيح هسه؟ زين استريح مو بهالطريقة. اي 4 مو 5. بكل الحالات. زين بعد انا ليش اقول 5؟ يعني انا معروف؟ منو اوقف دقيقة، منو اخترع الرياضيات؟ في ذا غرس. ايه شو يقول؟ هو 2 زائد 2 يساوي 4. يعني معناها ثاني اني غلط مو؟ اوقف دقيقة خلينا نشوف هذا شلون يقول صح. ليش صحيح 2 زائد 2 يساوي 5؟ ليش صحيح؟ استاذ يعني بيها سر؟ دقيقة لا خلينا نسمع. اذا ما نسمع بعضنا ما راح نفتهم. اذا كنا نحكي ما نفتهم. انت تقول بيها سر، شنو السر اللي بيها؟ زين دقيقة شنو؟ خلينا نسمع شنو السر. و2 زائد 2 بعد شلون انا كاتب 5؟ يعني انا ما اعرف شلون؟ انا اريد ادوخكم. زين نعم يعني اوكي سريع. يعني انتم مقتنعين انه 2 زائد 2 يساوي 4. حتى لو اني المدير مالتكم اقول لكم 2 زائد 2 يساوي 5 ما راح تصدقون. اكو واحد بيكم يصدق هاي الشيء؟ زين انا كلش فرحان. استريحوا. كلش فرحان لان انتم قاعد تستخدمون عقلكم ويعني تحللون الامور بشكل منطقي وعقلي. مو اي كلام تسمعونه تصدقون به، مو اي شيء يقولوا لكم اياه تصدقون به. لازم شو نسوي؟ لازم نتاكد من يمه، لازم نفكر بشكل منطقي. مثل ما قالت زميلتكم الرياضيات ما بيها مجال، ماكو مجال للاحتمالات. 2 زائد 2 يساوي 4. اذا انا غلطت وجاي اعلمكم غلط احنا نصحح، انتم صححوا لي. هاي مثال ضربت لكم اياه حتى بالحياه تتعلمون
انه مو كل شيء تسمعونه ولا كل شيء مثلا تاخذونه من غيركم تقتنعون به 100%. لازم تفكرون به ولازم تشوفونه يطابق العلم لو ما يطابق العلم، حتى لو القايله المعلم، حتى لو القايله شخص اكبر من يمكم. انا اشكركم لان انتم اذكياء وقلتوا لي انت المساله مالتك خطا، وهاي حريه تعبير وعبرتوا عنها بطريقه جيده. صفقوا لنفسكم.